السلام عليكم يا جماعة، إن شاء الله اليوم باش نحكيو على البريسيون ارتريال ونحاولوا نبسطوه لو ماكس باش تفهموا مليح. سينو تنساش اللايك واللي كومنتير، وبالنسبة للناس اللي تبعثي في لي ميساج على الكونت فيسبوك متاعي، راهو الله غالب نجمش نجاوبكم الناس الكل خاطر عندكمش فكرة على كمية والنومبر نتاع لي ميساج اللي قاعدين يوصلوني. دونك خليو لي في لي كومنتير وان شاء الله نجاوبكم الناس الكل. بريف نطولش عليكم وهيا نبداو. باهي la pression artérielle هي تخلي ناخدو عليها فكرة عامة. Donc la pression artérielle ou encore la tension artérielle correspond à la pression exercée par le sang sur la paroi des artères. وهو الارتير هما العروق اللي تهز الدم فيه الاكسجين. حاسيلو البريسيون متاع الدم exercée على العروق. باهي elle oscille entre deux valeurs، عندها ديما valeur maximale و valeur minimale. باهي le valeur maximale هو يتسمى سيستوليك. باهي والفالور مينيمال يتسمى ديستوليك. لهنا عندي لا بريسيون ارتيريال اي اون موين 12 sur 8 اللي هي 12 سنتيمتر دو ميركور sur 8 سنتيمتر دو ميركور، وهو اون جينيرال تتعمل بالمليمتر دو ميركور. معناها كيف هذيا ليبرتونسيون ارتيريال هي الهاش تي سي لا بريسيون ارتيريال اي سوبيريور ا 140 sur 90 مليمتر دو ميركور. باهي دونك لهنا عندي ليبرتونسيون ارتيريال هي سيت اون مالادي. نتعداو للليبوتونسيون ارتيريال وقت تكون عندنا لا بريسيون سيستوليك اللي هي ماكسيمال اقل من 100 مليمتر دو ميركور، معناها اقل من 10 سنتيمتر دو ميركور. دونك لهنا ليبوتونسيون ارتيريال ني با اون مالادي مي لو سيمبتوم دوتر تروبل، معناها تروبل كاردياك، امبولي غازوز، برشا حاجات انتم ما كنتش مطالبين تعرفوها. دونك لهنا ركز معايا، حاجه نوسيون لازمك تعرفها اللي هما شفت لي بير واللي بو، هذوما كلمتين لازم تعرفهم. باهي خصوصا حتى احنا ترى في حياتنا العاديه ساعات نقولوا كي واحد يبدا مزيان برشا ولا طفله مزيانه برشا نقولوا ايبر شارمونت، معناها مسراره برشا. ايبر بو، ايبر بيل، معناها حتى في حياتنا نستعملوا فيها ليبر. دونك هذوما الكلمتين لازمك تعرفهم، ليبر واللي بو. باهي معناها ديما ليبر حاجه زايده على القيمه واللي بو حاجه تحت القيمه. دونك هذه النوسيون لازمك تشدها معايا وتفهمها. دونك لهنا ديما تفكر معايا ليبرتونسيون هي مالادي والليبوتونسيون ماهيش مالادي، ماهيش مرض. ليبوتونسيون ماهيش مرض، معناها ليبوتونسيون سبب فيها حاجات اخرين، اما ليبرتونسيون هي مرض في حد ذاتها، مرض وعندها دواء معين لها هي. دونك هذه الفكره العامه على التونسيون. باهي توا خلينا نفهموا الفينومين الكل كيفاش باش نجموا نفهموا الكور. باهي لهنا نبسطوها الحكايه هذه الكل باش تنجم تفهمني. باهي احسب انت سونتر بولبير والسونتر ميدولير هما مدير نتاع شركه. باهي ديما المدير نتاع الشركه يبدا عنده اليد اليمين واليد اليسار. دونك اليد اليسار هي اللي باش تجيب له المعلومات الكل اللي تصير في الشركه، واليد اليمين هي الناس اللي يعمل عليهم باش يوصلوا المعلومه للخدامه. باهي دونك لهنا عندي اليد اليسار هي لي نير دو سيون والنير دو هيرينغ، واليد اليمين هي النير سامباتيك والنير باراسامباتيك. تبعني واحدة واحدة تنفسروها ما تخافش، وتو تفهم تقدر تربي كي تكمل الفيديو هذايا تكون فاهم كل شيء. باهي لهنا شد معايا لي بارو ريسبتور هذوما هما الاخبار والمعلومات اللي تصير في الشركة. دونك اي خبر جديد يعني في البارو ريسبتور، اي خبر جديد تجي القوادة ولا كما تحبوا تسموهم النير دو هيرينغ والنير دو سيون اللي هما اللي قلنا اليد اليسار نتاع مدير الشركة. دونك تهزلو ديريكت الاخبار تقولوا راهو صار هكا وهكا. دونك لهنا مدير الشركة اش باش يعمل؟ باش ياخذ قرار وباش يخرجوا. باهي كي باش يخرجوا عنده اليد اليمين نتاعو الناس اللي عمل عليهم باش يوصلوا له المعلومه. دونك النير سامباتيك والنير بارا سامباتيك هما اللي مسؤولين باش يوصلوا المعلومه للخدام باش يسيروا القرار نتاعو. دونك يهزوا المعلومات لشكون؟ للكور والفيسو اللي هما الخدامه. دونك اللي هما باش يعملوا الخدمه اللي حاجته بها المدير الشركه. دونك هذه غروسو مودو حاجه مبسطه. توا هات خلينا نرجعوا للحكايه نتاعنا. دونك عندي اذا كان طلعت عنا التونسيون والا هبطت،
البارو ريسبتور باش يحول لنا الطلوع ولا الهبوط نتاع التونسيون البوتنسيال داكسيون، معناها الميساج الكتريك ديريكت. الميساج هذاك اش يعمل؟ يهزو النير دو هيرينغ والا النير دو سيون ديريكت للسونتر بولبير والسونتر ميدولير، هو ياخذ القرار. اذا كان طلع التونسيون لازم ياخذ القرار باش يطيح في التونسيون، اذا كان طلعت التونسيون هو لازم ياخذ قرار باش يطيح في التونسيون. دونك يخرج معلومات للنير سامباتيك والنير باراسامباتيك ويقولوا للخدامه يطلعوا التونسيون يطيحوا التونسيون، يعني يقول للكور والا لي فيسو طلعوا لنا التونسيون ولا طيحوا لنا التونسيون. دونك هذه هي الفكره العامه. هات توا خلينا ندخلوا شويه في لي ديتاي. لو سيستيم نيرفو، باهي ان شاء الله السيستيم نيرفو تلقاوه مفسر مليح في الكور نتاع التيسيو نيرفو. اما اليوم باش نحكيو جوست على سيستيم سامباتيك و باراسامباتيك اللي هما يدخلوا في الريغولاسيون نتاع البريسيون ارتيريال واللي هما مهمين على الاخر. باهي السيستيم سامباتيك هذايا والسيستيم باراسامباتيك. عندي السامباتيك هو اكسيتاتور، معناها هو اللي باش يطلع لنا في الفريكونس كاردياك يعني في دقات القلب، وهو اللي باش يطلع لنا في التونسيون. والباراسامباتيك اللي هو باش يطيح، سي تان سيستيم انيبيتور، دونك باش يطيح لنا في الفريكونس كاردياك في دقات القلب وش يطيح لنا في ضغط الدم اللي هو التونسيون. هذه الفكره العامه لازم تعرفها على سيستيم سامباتيك وباراسامباتيك. نتعداو باهي دي ريسبتور سنسوريير هما لي بارو ريسبتور لوكاليزي au niveau de la crosse aortique et au niveau des sinus carotidiens. باهي لي بارو ريسبتور هما شنيا؟ sont sensibles à toute variation تاع pression artérielle. اي فارياسيون تاع بريسيون تطلع ولا تطيح هما ديريكت يشلقوا بها. دونك لهنا اسيور لا ترانسدكسيون. كنت تفكروا في الريفلكس ميوتاتيك حكيت لكم على سيت دو ترانسدكسيون. دونك هذاك هو اللي باش يحاول لنا ستيمولاسيون الميساج نيرفو. كيف بالنسبه للبارو ريسبتور هما باش يعملوا لنا كونفيرسيون نتاع الانرجي ميكانيك اون بوتنسيال داكسيون، يعني باش يحولوا لنا التونسيون ارتيريال للبوتنسيال داكسيون. باهي لي فوا افيرون اللي هما القوادة اللي باش يهزوا الاخبار للسونتر نيرفو هما لو نير دو هيرينغ والنير دو سيون. وهاكو كل واحد من لوكاليزي. النير دو هيرينغ يجينا من السينوس كاروتيديان والنير دو سيون يجينا من الكروس اورتيك. نتعدى centre nerveux constitué d'un centre du système parasympathique. باهي احنا عندنا دو سيستيم ميز ان جو في الحكايه الكل اللي هما سامباتيك والباراسامباتيك. الباراسامباتيك عنده سنتر نتاعو هو لو نوايو موتور دو نير اكس. نير اكس هو لو نير فاك والا بنوموغاستريك نسميوه زاد. باهي اللي هو لوكاليزي او نيفو دو بولب راشيديان. عندي سيستيم سامباتيك عنده دو سنتر. السنتر الاول هو لو سنتر فازوموتور اللي هو لوكاليزي او نيفو دو بولب راشيديان، وسنتر اخر اللي هو سنتر ميدولير اللي موجود في الموالي بينيير. باهي نزيدو نتعداو. عندي لي فوا افيرون، الناس اللي باش تفعل اللي باش تهز القرار نتاع مدير الشركه وتهزو للخدامه باش يعملوا اللي طلبوا منهم مدير الشركه. دونك لهنا عندي النير باراسامباتيك اللي قلنا هو لو نير 10 نسميوه، سامحوني كي خدت لكم اكس خبليك، هو لو نير 10 او لو نير فاك او لو نير بنوموغاستريك. باش حتى كان في اكزامان جابوا لكم نير بنوموغاستريك ما تدخلش شنيا هذا هو النير باراسامباتيك. باهي لي نير سامباتيك والا اورتو سامباتيك باهي هما النير كاردياك، النير ارتيريولير والنير سبلانشيك. باهي دونك هذوما كل تنفسرهم لكم بشويه بشويه. المهم افهم معايا الفكره الكل. باهي لي زيفيكتور قلنا الخدامه اللي باش تعمل لنا الحكايه الكل هما الكور، لي زارتير اللي هما الفيسو والميديولو سيرينال. هذه الميديولو سيرينال هي عندي احنا فوق الرام تاعنا عندنا حاجه اسمها جلوند سيرينال، عضو كما الاعضاء الكل محطوط فوق الرام اسمه جلوند سيرينال. دونك الجلوند هذيك تتكون من حاجتين، ميديولو سيرينال وكورتيكو سيرينال. باهي نتعداو نبداو توا في الصحيح في l'hypertension وفي l'hypotension. لا ريفلكس كوريكتور دو l'hypertension. باهي لهنا اذا كان البارو ريسبتور شلق فما hypertension معناها التونسيون طلعت لنا، دونك شني باش يعمل؟
باش يمشي ديريكتومون نير دو هيرينغ ونير دو سيون يهزولنا الاخبار للسونتر ميدولير والسونتر بولبير. دونك لهنا باش طلعت لنا التونسيون، اش معناها؟ معناها السونتر لازم يطيح التونسيون. دونك لهنا اش باش يعمل؟ باش يبعث دو ميساج، واحد للنير سامباتيك وواحد للنير باراسامباتيك. احنا شنيا نعرفو نير سامباتيك شنيا يعمل لنا؟ ما يطلع لنا قلنا هو، والباراسامباتيك يطيح لنا. باهي دوك يبعث ميساج للنير سامباتيك اللي هو مسؤول باش يطلع لنا، يقولو انت ما عادش تطلع، افهم روحك، معناه يقولو انت ما عادش تخدم، يزيك ارتاح. والنير باراسامباتيك يقولو انت خويا زيد اخدم على روحك، معناها زيد اعطي ايفي اكثر. دونك لهنا نير سامباتيك باش تصيرلو انيبيسيون، والنير باراسامباتيك باش تصيرلو اكسيتاسيون. دونك لهنا شنو باش يصير؟ باش يتيح لنا لا فريكونس كاردياك وتيح لنا لا طونسيون ارتيريال. باهي فهمتوني؟ معناها النير سامباتيك كان باش يطلع لنا الفريكونس كاردياك وباش يطلع لنا لا بريسيون ارتيريال، يقول له خويا يزي حبس، ويمشي للنير باراسامباتيك يقول له زيد اخدم اكثر على روحك. دونك اوتوماتيكمون باش تصير لنا ريغولاسيون تاع ليبرتونسيون، معناها ليبرتونسيون باش تتصلح لنا. دونك هذه الفكره العامه، حتى نترجموها بالكتيب نتصور نبسطها على الاخر. L'augmentation de la pression artérielle au niveau de la crosse aortique et au niveau du sinus carotidien entraîne une augmentation de la stimulation des barorécepteurs. Donc là, il y a une augmentation de la pression artérielle, باش تشلق بها directement le barorécepteur. وكي باش يشلق الباروrécepteur دونك باش يحول لنا البريسيون هذيك ارتيريال اللي طلعت الميساج الكتريك. دونك الميساج الكتريك باش يمشي في النير دو سيون والنير دو هيرينغ. Donc là, l'augmentation de l'activité électrique des nerfs afférents. Donc كما قلت لكم في الكور اللي تعدى نتاع الريفلكس ميوتاتيك، قلت لكم يا جماعة الافيرون هو اللي يهز من البيريفيريك للسنتر، والافيرون هو اللي يهز من السنتر للبيريفيريك. دونك هذوما حاجات برسمكم احفظوهم وشدوهم في مخاخكم حتى نهار اخر كان ان شاء الله تنجحوا وان شاء الله بموينة باهية تعمل حاجة في السونتي. دونك اوتوماتيكمون باش تعيشوا بهم حياتكم الكل. باهي قلنا احنا النير دو هيرينغ والنير دو سيون باش يهزونا الميساج الكتريك للسونتر نيرفو. باهي ce qui provoque une augmentation de l'inhibition exercée sur le centre vasomoteur. باهي تبعني لحظة. أول حاجة عندنا augmentation de l'inhibition exercée sur le centre vasomoteur و augmentation de la stimulation exercée sur le noyau moteur de nerf 10 اللي هو nerf vague pneumogastrique. باهي le système parasympathique cardiomodérateur est activé et le système sympathique est inhibé. donc الحكاية كل شنو؟ السيستم باراسامباتيك ايش باش يعمل؟ باش يزيد يخدم اكثر، والسيستم سامباتيك باش يرتاح شويه، ما عادش باش يخدم كيما العاد. دونك هذه هي الحكايه، تطلع البريسيون اوتوماتيكمون السيستم باراسامباتيك باش يخدم اكثر اللي هو باش يطيح لنا في التونسيون، والسيستم سامباتيك يرتاح شويه باش ما عادش يطلع التونسيون. باهي l'activité électrique de nerf 10 augmente et les activités électriques des nerfs sympathiques diminuent. هذا هو اللي كنت نحكي لكم فيه. Mais on obtient un ralentissement du rythme cardiaque et une vasodilatation. واضح؟ باش يتيح لنا الريتم كاردياك، دقات القلب باش تطيح، لا فريكونس كاردياك باش تطيح، نسميها براديكاردي، وش تصير لنا فازوديلاتاسيون، معناها العروق الديامتر نتاعهم يكبر، qui corrige l'hypertension et rétablisse la pression artérielle normale. واضح؟ دونك هذه هي الفكرة العامة. باهي تو نتعداو للريفلكس كوريكتور دو ليبوتونسيون. لي باروrécepteurs باش يشلقوا بالحكاية، يحولوا لنا ليبوتونسيون الميساج الكتريك، يبعثوه في النير دو هيرينغ والنير دو سيون. باهي يمشي للسونتر بولبير والسونتر ميدولير. مادام طاحت التونسيون السونتر بولبير والميدولير باش يقول لازمني نزيد في التونسيون. دونك لهنا شنو باش يصير؟ باش يبعث ميساج للنير سامباتيك وللنير باراسامباتيك. باهي لهنا نزيدو كيما العادة، لازمك ديما تخمم بالفاسون هذايا. النير سامباتيك باش يعمل لنا هاو شنو الرول نتاعو؟ ديما يطلع في الفريكونس كاردياك ويطلع في التونسيون ارتيريال. والنير باراسامباتيك هو باش يطيح لنا في الفريكونس كاردياك وباش يطيح لنا في التونسيون. دونك لهنا باش يبعث ميساج للنير سامباتيك باش يقولو زيد اخدم خويا، اخدم على روحك ترجع لنا التونسيون للنورمال.
ويمشي الباراسمباتيك اللي هو مستنسي طايح التونسيون يقولو ارتاح انت ما عادش تخدم كيما العاده ارتاح. دونك باش تصير انيبيسيون نتاع السيستم باراسمباتيك وتصير ستيمولاسيون ولا اكسيتاسيون نتاع النير سمباتيك. ولهذا في الكور والفيسو اللي هما لي زورغان ايفيكتور اللي هما اللي باش يعملونا الخدمه الكل باش تصير لنا اوغمونطاسيون تاع الفريكونس كاردياك و اوغمونطاسيون دو لا بريسيون ارتيريال. دونك هذه هي الحكايه، هات نترجموها في كلام. La diminution de la pression artérielle au niveau de la crosse aortique et au niveau des sinus carotidiens entraîne une diminution de la stimulation des barorécepteurs. Donc là, le barorécepteur باش يشرقوا اللي عندنا diminution تاع la pression artérielle. D'où la diminution de l'activité électrique des nerfs afférents عن طريق les nerfs de Ring ou nerfs de Sillon. Ce qui provoque une levée de l'inhibition exercée sur le centre vasomoteur. Levée معناها باش تتنحى لنا l'inhibition تاع السونتر vasomoteur. Donc باش يولي stimulé باش يولي excité. وزاد باش تولي une diminution de la stimulation exercée sur le noyau moteur de nerf 10. Donc شنو هي الحوصله نتاع الحكايه هذه الكل؟ Donc le système parasympathique est inhibé. باراسامباتيك هو شنو يعمل لنا؟ اللي هو تانس يطيح لنا في الفريكونس كاردياك ويطيح لنا في التونسيون. دونك لهنا انيبي، دونك لهنا باش يخلو السونتر نيرفو باش يخلو ارتاح يزي ما عادش تخدم. والسيستم سامباتيك كارديو اكسيليراتور اي اكتيفي. دونك لهنا باش يصير لنا لاكتيفيتي نتاع النير 10 اللي هو النير فاك ولا النير بنوموغاستريك ديمينيو. اي لاكتيفيتي الكتريك نتاع النير سامباتيك augmente, on obtient une accélération du rythme cardiaque, معناها الفريكونس كاردياك تطلع لنا une vasoconstriction. الفازوكونستركسيون شنو هي؟ في الكام تاع l'hypertension باش تصير لنا une vasodilatation، معناها العروق باش تتحل اكثر، الديامتر نتاعهم باش يوسع. في الفازوكونستركسيون هي العكس، الديامتر نتاع العروق باش يزيد يصغر. دونك باش تصير لنا كوريكسيون نتاع l'hypotension. عندي une vasoconstriction et une sécrétion de l'adrénaline. l'adrénaline تنحكيو عليه اللي هو هرمون اكسيتاتور. دونك اللي هو باش يطلع لنا الريتم كاردياك وباش يعمل لنا فازوكونستركسيون كي كوريج ليبوتونسيون. هذه هي فكرة عامة زاده بالنسبة لليبوتونسيون. باش ما نطولش عليكم اكثر الفيديو، ان شاء الله في الفيديو الجاي نكملوا ريغولاسيون دو لا بريسيون ارتيريال. نقولكم تنساوش اللايك والبارتاج ونشوفكم في الفيديو الجاي. تشاو.